بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو ربنا وخالقنا وسيدنا ومولانا. هكذا إخوة الإيمان في كل مكان وحيثما تصلكم هذه الصورة عبر أثير قناة السنة النبوية إلى أصقاع الأرض، استمعنا وإياكم لخطبتي الجمعة، وقد أما المصلين فضيلة الشيخ عبد الباري الثبيتي تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. أيها المباركون، في هذه الأجواء الإيمانية الروحانية من مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد أن استمعنا وإياكم إلى خطبة فضيلة الشيخ عبد الباري الثبيتي التي كانت ترسخ مبادئا عظيمة وأخلاقا جليلة، كيف لا،
وهو يتكلم عن العطاء. وقد بدأ فضيلة الشيخ عبد الباري الثبيتي بذكر فضل الله عز وجل في العطاء، فقال: ولسوف يعطيك ربك فترضى. وعطاء النبي صلى الله عليه وسلم